مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. النهارده عندنا تطبيق بروجكت تايم لوجر. ده عباره عن تطبيق مين ممكن يستخدمه لو حد شغال في الموارد البشريه، لو حد شغال مسؤول عن فريق عمل، يعني تيم ليدر عنده معاه مجموعه من فريق العمل، وعاوز يعرف تكلفة الوقت بالنسبة لعائد المشروع في الآخر. لو مدير مكتب، لو مكتب استشارات هندسية، واحد عنده طقم مهندسين معماري إنشائي صحي كهربي، ومندوب بيخلص الورقيات، وحد بيستلم في الموقع، هو محتاج يعرف المشروع في الآخر تكلفته بالنسبة للوقت عاملة إزاي. لو برضه مكتب دعاية وإعلان، نفس الكلام، هيكون عنده مجموعة من الموظفين، حد بيعمل المحتوى، حد بيعمل على الفوتوشوب بيعمل ديزاين، حتى الموشن جرافيك، حتى التصميم الإخراجي النهائي هيكون ماشي ازاي. برضه نفس الكلام، هو محتاج يعرف كام ساعة شغل بالنسبة لكل واحد لنفس المشروع، لأن الشغل اللي بالطريقة ديت بيكون المشروع شغال فيه أكتر من واحد، وهو محتاج يعرف كم عدد الساعات في المشروع، لأن في مكاتب، وفي مكاتب كبيرة كمان بتشتغل المشروع بالساعة بعدد ساعات الشغل. او بشكل عام لو مؤسسه او مكتب شغال خدمات تصميميه او حاجه فيها تصميم او حاجه فنيه بيشترك فيها اكتر من حد. طيب، ايه الاستفاده بقى؟ احنا قلنا مين ممكن يستفيد من التطبيق ده. طيب ايه الاستفاده؟ يعني هستخدمه ولا لا؟ دي على حسب انت ايه موقعك في الشغل، ومحتاج تعرف ايه في المشروع. فالتطبيق ده بيعمل ايه؟ بيعرف عدد ساعات الفعليه المستغرقه في تنفيذ المشاريع. يعني انت بتشتغل المشروع، بتقول مثلا المشروع ده محتاج مثلا 100 ساعه شغل، في 20 تصميم و20 مثلا اخراج وهكذا. مثلا عدد الافراد من اللي اشتغل، وكل واحد اشتغل كام ساعه، وعدد الايام. تقييم المشروع في الاخر بناء على العائد المادي، وتعمل تحليل جدوى لانواع المشاريع اللي هي اكثر ربحيه يعني. طبعا هنا انا بتكلم عن الربحيه بالنسبه للوقت. يكون عندك اصطاف، والاصطاف كل واحد بيكون له راتب، وتكلفه الساعه عامله ازاي، وفي الاخر بيكون المشروع تكلفته عامله ازاي، عشان الكلام يكون واضح. هنا سنستعرض تطبيقا مهما يساعدك في تقييم وإدارة أوقات المشاريع بشكل أكثر فعالية. التطبيق اسمه البروجكت تايم لوجر، معمول بلغة الفي بي اي. إذا كنت تبحث عن طريقة لتتبع الوقت وتحسين الإنتاجية في المشاريع، سنأخذك في جولة داخل التطبيق. هنشرح التطبيق، أنا عامله أسهل ما يمكن من غير تعقيد، بحيث إن أنا أقدر أعرف في الآخر بس المشروع كم شخص اشتغل فيه، والمشروع ككل كم ساعة شغل. ونوضح لك كيفية استخدامه لتسجيل الوقت، متابعة تقدم المشاريع، تعرف برضو منه المشروع بيتقدم، طريقة التقدم فيه عاملة ازاي بناء على التاريخ. وتحليل البيانات لتحسين الأداء، تبقى تعرف برضو ايه هي الفترة اللي في المشروع اللي بتاخد وقت كتير. طبعا اللي بيبقوا شغالين في الإدارة فاهمين أقصد ايه. سنتناول أيضا المميزات الرئيسية للتطبيق، وكيف يمكن أن يساعدك في إنجاز المشاريع بكفاءة أكبر، وتحديد التكلفة الفعلية للمشاريع بخصوص الناس اللي بتبقى شغالة المشروع بالساعة، وكيف يمكن أن يكون أداة فعالة في تعزيز إدارتك للوقت وتحقيق نتائج أفضل. لو كنت مهتم بمجال العقارات بشكل عام، تصميم وتنفيذ وتسويق، ما تنساش تشترك في القناة، واظبط سرعة الصوت بناء على تركيزك أو فهمك للكلام اللي بيتقال. دي واجهة التطبيق بشكل بسيط. طبعا التطبيق هيكون عبارة عن ملف رار، لما تفك الضغط عنده هيديك الملفات ديت، تمام، تحطه في أي مجلد على أي هارد غير السي. تفتح التطبيق الأساسي أهو، اسم المستخدم وكلمة المرور ادمن، هنعمل تسجيل دخول. اول خطوة هنيجي هنا نقول له اعمل لي اختصار على سطح المكتب، ونقفله من هنا خلاص. هنا هيجيب لي الايقونة دي على سطح المكتب، تمام، هنشغله عادي. اول خطوة عندنا اللي هي الداتا. عندي 3 انواع بس من البيانات لازم انا ادخلها للتطبيق عشان اقدر اشتغل عليه، اللي هي اسم الشركة. انا هفترض هنا ان اسم الشركة اسمها 1 2 3 كونسلتنج. طبعا هنا الاسم ده اللي هو الاسم الكبير بتاع الشركة، يعني مكتب كذا للاستشارات الهندسية. الاسم المختصر ده اللي بيظهر لك في القوائم، اسم مختصر أصغر ما يمكن عشان التقرير يكون واضح. ونعمل حفظ.
لو انت شغال في مؤسسه، يعني لو حد شغال اتش ار او تيم ليدر ممكن يستخدم الموضوع بالطريقه دي، بيكتب اسم الشركه ويكتب اسم المختصر. لو انت شغال حاجتين، يعني انت شغال في شركه وشغال حاجه فريلانسر برضو ايه، بتكتبها هنا، بتضيف شركه الشغل حر، بتضيف المشروع عادي. طبعا هنا نختار الشركه ونقول ان المشروع مثلا بي واحد. طبعا هنا تكتب مو عاوز تكتب تفصيله لاسم المشروع شغال، بس انا شايف ان انت تعمل له اختصار افضل. اللي يهمني هنا الاسم المختصر. كده احنا ضفنا ايه 3 مشاريع. هنيجي في الموظفين، ده بتكتب الاسم الكامل هنا للموظف، هنا الاسم المختصر، رقم الموبايل، ونضيف ونعمل اضافه. كده نضيف 3 اشخاص كفايه. هنفترض ان الفريق العام مكون من 3 اشخاص، وعندي 3 مشاريع، واسم الشركه اسمها 1 2 3 كونسلتنج. طيب اول خطوه بالنسبه لي ان احنا هنيجي في البروجكت تايمز، اوقات المشاريع، في حاجه اسمها ديفولت فاليو، ديت مهمه بالنسبه لي، لان انت وانت بتدخل البيانات المشروع ممكن في اليوم التالي، يعني انت في اخر اليوم. تمام. لو عملنا كده ترابع وجينا في الداتا في التقارير وجبنا الداتا فورم، انت مثلا كاتش ار او حد مسؤول تيم ليدر ما انتش مش محتاج ان انت تضيع وقت في التفصيله دي عامله ازاي. هنيجي هنا في الطباعه، هنيجي نقول بي دي اف، ممكن نختار سطح المكتب مثلا ونكتب الاسم اللي احنا عاوزينه ونحفظ ايه الملف ده عشان نطبعه. في طريقه طبعا اسهل، انا قلت له هنا بي دي اف دايركت، يعني اطبع لي بشكل مباشر. فهيطلب منك هنا، لو جينا هنا على سطح المكتب ده البرنامج او التطبيق ملهوش مجلد، فبدل ما الحاجه تكون عشوائيه لا، انا عملنا لما نيجي نعمل الطريقه ديت يعني اطبع مباشر، هيقول لك هعمل لك فولدر على سطح المكتب، قول له تمام. فهو هنا عامل ايه فولدر على سطح المكتب عشان اي طباعه تكون موجوده عليه. لو قفلنا هنا هنطبع احنا النموذج ده. طبعا انا مظبطه بحيث ان الورقه الاي 4 هتنطبع 3 قطع، وممكن نطبع الورقه وش وظهر، بحيث ان فريق العمل او الموظف في اخر الشغل بيجي يكتب هنا مثلا هو اشتغل في كام مشروع، وايه اللي اشتغله في المشروع، وعدد الساعات. احنا هنا قلنا لا نقيم الموظف، احنا هنا عاوزين نقيم المشروع، ففي فرق طبعا ما بين المقصود بين الكلمتين. فبتيجي في اخر اليوم ممكن بقى التاريخ اللي انت بتسجله غير تاريخ اليوم اللي انت موجود فيه، فعشان كده انا عملت حاجه اسمها القيمه الافتراضيه هنا. دي اول خطوه. النهارده مثلا 7/8 هنخش في القيمه الافتراضيه، اقول له اختار لي دي قيمه افتراضيه، يعني دي الكمباني دي هتيجي على طول، مش محتاج ان انا اضيع وقت. هنا مثلا بتاريخ امبارح، واليونت ريت مثلا نقول 50، نحفظ. نيجي تاني على طول، هو هي ايه التاريخ خلاص كده ثابت، التاريخ اللي انا سجلته في القيمه الافتراضيه اللي هو 6 هيبقى هنا ثابت، واسم الشركه ثابت. طيب كل اللي انا محتاجه هنا اضيف اسم الموظف. طبعا هنا اليونت ريت ممكن يتغير. تمام. الفيرجن، هنيجي هنا في السيريال هنقول ان هو اشتغل في مشروعين، اللي هو الموظف ده اللي شغال في الشركه ديت، اللي المشروع شغال عليه في الشركه ديت في التاريخ ده اشتغل في مشروعين، مثلا بي 1 ده اللي احنا لسه ضافينه دلوقتي، وبي 2. المشروع الاولاني مثلا اشتغل فيه 4 ساعات، المشروع الثاني فيه 3 ساعات. عاوزين نكتب الوصف، نقول مثلا هنا تصميم مثلا، وهنا مثلا ورقيات. تمام. ممكن اقول بقى من الساعه كام للساعه كام لو محتاج تفاصيل اكتر. ده طبعا السعر بالنسبه لسعر الساعه اللي احنا محددينه، والريفرنس لو انا عاوز اضيفه. نعمل ايه حفظ. نيجي تاني الموظف التاني على نفس اليوم، برضو اشتغل في مشروع واحد، هو مثلا مشروع واحد، ونقول نشتغل فيه مثلا 6 ساعات. عاوزين مثلا نقول برضو تصميم، نقدر نقول من الساعة كذا للساعة كذا، والريفرنس لو عاوزين. اللي بعده
الشخص الثالث لان دول الاستاف اللي موجودين في الشركه بقى او في الفريق العمل. هنا برضو هنقول نشتغل 3 حاجات. اشتغل في حاجه في مشروع 1 وحاجه في مشروع 2 وحاجه في مشروع 3. مشروع 1 مثلا هنقول اشتغل تصميم. وبعد كده المشروع الثاني مثلا ساعتين برضو كان مثلا استلام. مشروع ده كان فيه ساعة تخليص ورقيات. يبقى هنا بالنسبة التكلفة الفعلية بتاعت الشخص ده كانت 5 ساعات. احنا هنا بنتكلم على المشروع مش للشخص. في فرق طبعا، الحتة دي بأكد عليها عشان نعرف ازاي احنا هنستخدم التطبيق ده او ايه فايدته او مين اللي هيستفيد منه في الآخر يعني. ده اللي بيستفيد منه التيم ليدر او حد شغال فريلانسر او شغل حر وعاوز يظبط عدد ساعات لكل مشروع، او حد مدير مكتب. اللي شغال مدير هيبقى فاهم قصدي. طبعا كده ايه خلصنا ال3 دولت. لو عملنا تقرير، لو هنا تقرير البروجكت تايم، انا عندي كده خلاص ضفنا ال3. تمام. ده بالنسبه ليوم 6. خلينا نعمل يوم 7 اهو كده، او يوم 5 مثلا. يوم 5 اد كده اهو. خلاص احنا مظبطين يوم 5 واسم الشركة مظبطينه. هنقول برضو نفس الشخص اشتغل برضو هنا في حاجة واحدة في مشروع مثلا رقم 3. نقول اشتغل مثلا 7 ساعات وكلهم كانوا تصميم. عاوزين نضيف ريفرنس ان بقت البداية وقت النهاية طبعا بيتحسب لوحده والريفرنس وكده خلاص. طيب الشخص التاني ممكن نغير ده مثلا نخليه 70. هنقول مثلا ده اشتغل حاجتين في اليوم. الحاجة الأولى في مشروع 1 وبعد كده اشتغل في مشروع 3. ده مثلا تصميم. وهنا مثلا استلام. ده مثلا ساعتين وده مثلا 3. وكان في مثلا ممكن نضيف برضه زي ما احنا على مشروع مثلا 2 ساعة. المشروع 2 نقول ورقيات. الموظف الثالث ده مثلا اشتغل في مشروع 2 ونقول اشتغل مثلا 6 ساعات برضه. طبعا احنا هنا هنكتب ايه لو في تفصيله شغال في جزء معينه تعديل مراجعه معرفش ايه. بنكتب بقى الملاحظات على حسب ايه اهميه الشغل او انت هتستفيد ايه من التقرير في الاخر. هو الغرض من هنا يهمني البادجت والتايم بتاع اليوم والتفصيله بتاعه المشروع. احنا كده ضفنا يومين، يوم 5 8 ويوم 6 8 ل3 اشخاص. لو انا جيت اعمل بقى التقرير بتاعي عامل ازاي او انا هستفيد ايه. لو انا في البحث وعاوز ابحث عن مشروع معين مثلا، ده مشروع معين B1 هيجيب لك المشروع B1. B2 هيجيب لك B2. لو عاوز ابحث عن شخص معين ده هيجيب لك كله. طيب عالي مثلا ومشروع 1 هيجيبه لك. تمام. ده بالنسبه للبحث. التقرير نفس الكلام. احنا قلنا في الداتا فورم دي بنطبعها بحيث لو انت شغال تيم ليدر عاوز تجي في اخر اليوم او تاني يوم الصبح بتسجل البيانات المهمه بتاعتك بحيث ان انت تجي اخر الشهر او اخر المشروع تعرف البيانات اللي انت عاوزها. وممكن نطبع المعامله ديت مثلا رقم 6 اللي احنا عملناه. احنا كنا كاتبين حاجه واحده. لو جينا هنا كنا مثلا المعامله رقم 5 كان فيها 3 وقلنا ريبورت ترانزاكشن نمبر. معامله رقم 5 فيها 3. ده لو احتجت، مش هنحتاج التقرير ده كتير. اللي يهمني بقى التقريرين ده همت. هيقول لك حدد لي تاريخ البدايه. نضغط شيفت كده هيقوم قايل لك ايه. هنقول له مثلا جيب لي من يوم 1 لحد يوم 21 ونطبع التقرير اهو. هقول لك انت اشتغلت في الفتره دي في المشروع 1 و2 و3، ما اشتغلتش في حاجه تاني. طيب انا هنا عاوز ارتب بالتاريخ بقى، ارتب بالاسم، ارتب بالاوردر بالساعه، ارتب بالسعر، ونطبع التقرير بتاعنا هي عادي. وطبعا هنا اي طباعه التقرير ده كل تقرير انا عامله في رقم مرجعي عشان بدل ما اجي اعمل هنا اقول له طباعه وبعد كده اختار واروح اعمل له اوكي وبعد كده احدد مكان الحفظ. لا، احنا الطريقه ديت بتبقى ممله.
انا محتاج اخش اجيب التقرير، انا عاوز التقرير ده، يعني مثلا هنا حددت له من التاريخ، انا عاوز الحاجات اللي اشتغلناها، المشاريع اللي اشتغلناها من التاريخ ده للتاريخ ده اهو. تمام. وبعد كده اقوم له اطبع مباشر. ده هينطبع فين؟ في المجلد اللي على سطح المكتب. هيبقى اسمه ايه؟ الاسم بتاعه اهو اللي هو البروجكت تايم لوجر اللي هو البي تي ال. تمام. وحاجه اسمها الديت بروجكت، اوقات المشروع. لو انا طبعت اكتر من مره، لو انا طبعت تاني، اللي بيتغير معانا دي السنه والشهر واليوم والساعه والدقائق والثواني. فبالتالي انا ابقى عارف الطباعه عامله ازاي. حتى لو انا مثلا جيت هنا في التقرير زي ده، وجيت مثلا عند اسم زي علي، اقول له افرز لي بس على علي اهو. تمام. ممكن اطبعه تاني. فلما اخش في التقرير انا عارف انا عامل ايه. طيب، يبقى كده خلصنا ده. احنا ده مهم جدا. الحاجه التانيه اللي تهمني بالنسبه للتقارير المشاريع، انا محتاج ايه بقى في الاخر؟ وده يعتبر اهم تقرير. انا محتاج ان انا هنا اعين له او احدد له المشروع، مثلا دي واحد، واقوم قايل له وريني التقرير. يقول لي ان انت اشتغلت 14 ساعه وتكلفتهم كذا. التكلفه دي ممكن تتغير بناء على اليونت ريت، دي مفيش فيها مشكله، بس انا عارف عدد الساعات. تمام. الحته دي مهمه جدا. اقدر برضو لو عندي بيانات كتير، اقدر اكتب بالتاريخ بالاسم بالسعر واطبع. والتقارير بتاعه المشروع اسمها البي تي ال البروجكت. وبرضو ايه الريفرنس بتاع السنه، الشهر، اليوم، الساعات والدقائق والثواني. طبعا هنا A4 لاندسكيب، يعني الورقه ديت لما تيجي تنطبع انسب مقاس ليها بحيث ان الكلام يبقى واضح بالشكل ده، لازم A4 وهتنطبع لاندسكيب. طيب الاثنين ده هم برضو مهمين الى حد ما، بس مش مهمين قوي. يعني مثلا هنا اختار الشخص واقول له اعمل لي تقرير عليه. تقرير ايه؟ مصغر كده، يقول لك اشتغل بالمعامله رقم كذا في التاريخ الفلاني، عدد ساعات الشغل بكذا. بس ديت مش تقديرا للموظف، دي تقديرا للمشروع. في بقى بالتفاصيل، لو انا عاوز هو اشتغل ايه وفين والمشروع ان هو، يبقى احنا كده عندنا اتنين، اللي هو الامبلوي اللي هو التفصيلي، والموظف اللي هو بشكل عام. ده كده البرنامج او التطبيق بشكل مختصر. تاني اخر حاجه بقى هنستفيد ايه الاستفاده؟ هنيجي هنا اقدر احدد المشروع، احدد الشركه اللي انا ضايف عليها المشروع، واقول له بي واحد. ده مثلا في اخر الشهر او في اخر المرحله او في اخر المشروع ما يخلص، وهو ما يجيب لي تقرير عن المشروع، او ما احدد له بالتاريخ وهو قال له اطبع. يبقى ده التقرير الاول، احدد لي بالاسم. تمام. واطبع مثلا كده. ده اللي ده التقرير ده في الاخر هو التقرير اللي انا محتاج المشروع، من اللي اشتغل فيه، اسماء الاشخاص اللي اشتغلوا فيه، وعدد ساعات الشغل، والتاريخ، والتكلفه المبدئيه بناء على اليونت ريت. لو عاوز اغير اليونت ريت ديت بس بعدين، يعني كل واحد ايه وبراحته يعني. دي الاستفاده بشكل عام وبشكل مختصر. في نهايه بقى التطبيق في حاجه اسمها سيتنج. لما نحب نعمل بيك اب، تمام، تضغط على البيك اب هنا، يعمل لك نسخه احتياطيه للمشروع. ولو عاوز تعمل بيك اب وتكتب ملاحظه بتكتبها هنا. ولو عاوز تفتح المجلد بتاع النسخه الاحتياطيه تضغط هنا، هيجيب لك المجلد ان هي عامل مثلا دولت 6 بيك اب. طبعا دولت فايدتهم ايه؟ ان انت بتيجي مثلا في اخر الشهر او اخر شهرين على حسب بقى اهميه الشغل، بتاخد الملف ده وتبعته على الايميل بتاع الشركه او ايميلك الشخصي، بحيث انه يبقى بيك اب فرعي. لو حصل حاجه للجهاز، انت عندك نسخه اصلا من البيانات بتاعتك محدثه كل شهر او كل اسبوع على حسب الاهميه يعني. ده بالنسبه للنسخه الاحتياطي. وقلنا برضو الديسكتوب شورت كات اللي هو بيجي يعمل لك على الديسكتوب الاختصار ده عشان يبقى الاسم واضح واضح. والريبورت فولدر ده اللي هو ده برضو بيجي يعمل لك على سطح المكتب المجلد بنفس الاسم، بحيث ان اي تقرير ينطبع معروف ان هو في المجلد ايه الخاص بالتطبيق ده. عشان لما تحب تطبع بقى تيجي هنا البيانات معموله بي دي اف، فتخش تطبع على طول، او هتبعتها لحد للشخص اللي هيطبع، او تبعتها بالايميل او بالواتساب. في حاجه هنا اسمها البروجرام نيم، ده عشان نحدد منه الرقم السري. في حاجه اسمها الرقم السري او الباسورد، ده هنستخدمه فين؟ لما نحب نفرغ قاعده البيانات. يعني لو انت عندك قاعده البيانات على الجهاز، هتستخدم مثلا اتنين، واحد استخدام للشركه وواحد استخدام شخصي، مفيش مشكله برضه. وفي حاجه اسمها كومباني داتا، ده انت بتكتب هنا البيانات اللي بتظهر لك في التقرير، يعني الاسم ده هو اللي بيظهر في التقرير، هو ورقم التليفون.
والكلير داتابيز لما تيجي هنا وتدخل الرقم السري اللي احنا كتبناه هناك في الكومباني نيم وتضغط اوكي، هيقوم رايح ايه، هتيجي هنا في البيانات مش هتلاقي البيانات اللي انت عاملها. لما تحب تفرغ مثلا البيانات مثلا اخر الشهر او اخر مرحله، كل مثلا اخر سنه عاوز تفصل مثلا المشاريع القديمه بالمشاريع الجديده، تمام، هتيجي هنا في السيتنج وتقوم قايل باك اب اهو. الباك اب ده رقم 75. يعني لو جيت هنا في المجلد هنلاقي حاجه اسمها الاسم المشروع وفي جنبه رقم 75. لما باجي هنا واقوم قايل له كده اوكي، واقوم قايل له مثلا سنة 24 مثلا، دي بداية السنة أو آخر السنة على حسب ما هتكتب، وهتقوم رايح إيه حافظ. لما بتيجي بقى في أي وقت تاني أنت عارف إن الباك اب 75 ده نهاية السنة، فأنت لو بعته أصلا ده على الإيميل، لو بعت الرقم الاسم ده على الإيميل وتيجي تعمل عليه بحث، تمام، هيقوم جايب لك إيه جايب لك الملف بتاعك أنت عارفه إن ده آخر السنة أو لسنة كذا أو لمشروع كذا. ده بالنسبة لأن أنت إزاي تستخدم الباك اب في أكتر من حاجة وتبقى فاهم أنت كاتب إيه، لأن أنت مش هتفهم أو مش هتتذكر أنت كاتب إيه. فالحته دي مهمه بتاع الديسكريبشن. بعد ما بتعمل الباك اب ده، تمام، انت بتروح تعمل كلير للداتابيز وتستخدمها تاني. ايه الاستفاده؟ الاستفاده هنا ان انت تقدر تستخدم التطبيق في اكتر من مرحله. يعني انت عندك تستخدمه وتقدر تفتح البرنامج لوحده. يعني مثلا انا عندي هنا ده تطبيق، مثلا لو احنا عملنا باك اب تاني اهو، ده باك اب 96 76. لو قفلنا، خلينا نفتح المجلد ونقفل التطبيق خالص. طبعا لما اقفل التطبيق مع كل قفله هو بيعمل باك اب لوحده اوتوماتيك، تمام. احنا قلنا ان 76 ده التطبيق اللي انا عامله مثلا 2024 وفرغت قاعده البيانات من بعده. لما باجي مثلا افتحه من على جوجل درايف او من على الايميل، تفتح البرنامج بيتفتح عادي لوحده بشكل تلقائي. فالحته دي مهمه. يبقى هو كده لما اجي نخش بقى في السيتنج تاني في النوتس اهو، تمام. لو جينا اخر حاجه، لو جينا في البحث، كان المعرض بتاعنا 158 اهو، تمام. يبقى المعرض بتاعنا ده كان 75 على 185 158. عشان لما نيجي ندور تاني نبقى عارفين احنا كاتبين ايه. اعتقد كده وضحت. طبعا بقى اخر حاجه المجلد بتاع التقارير ده، انا بعد ما بستخدمه او استخدمه ده ممكن ايه احذف المجلد عادي، لان اصلا التقارير انت بتحتاجها بتطبعها وبعد كده بتحذف المجلد عادي. لما بتيجي تطبع تقارير تاني بتعمل المجلد ايه لوحده.